السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة هنعمل معاكم ديكور يتحط على الترابيزة من الورق والفوم. هنبدأ بعمل الوردة الصغيرة البسيطة ومقاس الورقة 3 في 3، وهنتنيها 3 طبقات سمبوكسة أو مثلثات. بعدين هنقصها بالمقص بدوران. بعدين نفردها، ومن هنا هنشيل منها جزء صغير خالص، ورقة واحدة. بعدين هنلزقها بغراء أو صمغ المتوفر منهم عندنا. بعدين لو في عندنا أي خرزة صغيرة ممكن نثبت فيها خرزة. ودلوقتي هنعمل الورد البلدي، وهنحتاج 5 ورقات مربعة، كل ورقة 6 في 6، وهنقوم بتطبيقها 3 طبقات على شكل مثلث. هنقصها بدوران، وبعدين هنفردهم. بعدين هنقصهم بالشكل ده. وبعد ما نقصهم بالغراء أو بالصمغ هنلزقهم. وبعدين هنبتدي نجمع الوردة مع بعض. وده هيكون شكل الوردة النهائي. ودلوقتي هنعمل ورقة الشجرة، وهنحتاج ورقة مقاس 4 في 4. ودلوقتي هنعمل ساق الوردة الأخضر، وهنحتاج ورقة 3 في 30، وهنبدأ نبرمه بالشكل ده. ولما تخلص الورقة معانا خالص هنلزقه بسنة غيرة بسيطة. هنيجي بالمقص وهنقص الحتة دي كده من فوق علشان تدي شكل كاس الزهرة. وهنحط عليها سنة غيرة بسيطة لتثبيت الوردة على الساق زي ما احنا شايفين. وده هيكون الشكل النهائي بتاعها. ودي قطعة فوم قطرها 20 سنتي، وهنغطيها بالكرتون. ونثبتها بالغرة. بعدين هنغطيها بورق عادي أي لون.
وده سلك 60 سنتي، هنغطيه بورق او خيط لونه اخضر اللي موجود عندنا. ودلوقتي هنقوم بتزيين قطعة الفوم اللي غلفناها بالورق بورد مجفف إذا كان متوفر، والورد الصغير اللي احنا عملناها في الأول. بعدين نجيب شريط ستان وهنلفه حوالين كرتونة الفوم. بعدين هنثبت قطعة السلك في مركز دايرة قطعة الفوم. بعدين هنبدأ نثبت الورد وورق الشجر اللي عملناهم في الأول بالمسدس الشمع.
pas de soleil, pas de soleil, pas de soleil, pas de soleil.